السلام عليكم، مرحبا بكم معايا من جديد في فيديو جديد. الوصفه ديال اليوم غادي نقترح عليكم خضره مرقده او مخلله. هاد الخضره اللي غادي نحتاج فيها من طبيعه الحال خضره مشكله. هنا عندي واحد شويه تاع شود بروكسل، اخترت انا اللي شويه صغير، نقيته غسلته على هذا الشكل. وغادي نحتاج الفيته، عندي هنايا الفيتات صغيورين قطعتهم على 4. وغادي نحتاج هنا الفلفله مقطعه كذلك هنايا مربعات صغيورين. وهنا عندي البابا، وهنا عندي البصله هنايا خديت لي صغيورين. من الافضل كان ديك البصله صغيره، هنا ما كانش عندي انا صغيره بزاف، خديت هاد لي صغيورين في البصله عندي، نقيتها وقطعتهم على 4 على هذا الشكل. وهنا عندي واحد شويه تاع الشوفلور، وعندي واحد شويه تاع البروكولي، وهنا عندي خيزو او الجزر. وهاد الخضره غادي نحتاج فيها هنايا، غادي نحتاج واحد شويه تاع ورق سيدنا موسى، وغادي نحتاج واحد شويه الحبق، ورقات تاع الحبق كاضافه. الا ما كانش متوفر عندكم تقدروا تستعملوا غير ورق سيدنا موسى. وغادي نحتاج حبيبات ديال البزار، وغادي نحتاج تومه، فصيصات تاع التومه صغيورين، وغادي نحتاج شويه الملحه. عندي هنا شويه الملحه غادي نحتاجها. وهنا غادي نحتاج السكر، هذا السكر كاضافه باش ما كتجيش ديك الحموضه بزاف في الخضره. كندير غير واحد شويه، الا كانت قرعه صغيره كندير نص معلقه، ولا كانت قرعه كبيره كندير معلقه. وغادي نحتاج بطبيعه الحال الخل الابيض، وغادي نحتاج زيت المائده. زيت المائده غندير معلقه من الفوق، حتى كنعمر القرعه وغندير معلقه من الفوق. غادي نوريكم كيف غادي ندير ليه. وغادي نحتاج بطبيعه الحال الماء طيب، الماء طيب غليان، ماشي الماء بارد، الماء طيب. وهنايا بطبيعه الحال غادي نحتاج القراعي. من بعد انا ما عقمتهم كيف فات لي وسبق، درتو معكم في الفيديو السابق اللي درت فيه انا هذا الفلفله كشليضه، وريتكم كيف تعقموا القراعي بنفس الطريقه باش ديروا فيهم هذه الخضره مخلله. بقاو معايا باش نوريكم طريقه تحضير هذه الخضره مخلله، كتجي سهله وفي نفس الوقت كتخلل في اقل من اسبوع هذه الخضره. بقاو معايا باش نبداو. بسم الله. بسم الله. اول حاجه غادي ندير هنايا، غادي نجيب واحد حبيبات تاع البزار، غنجيب قرعه بطبيعه الحال اللي تكون عندي معقمه. حبيبات البزار غندير غير الجهد، ندير واحد طريس تاع الثومه، غادي ندير شويه تاع الفلفله، غادي نزيد حبيبات البزار غير الجهد ما تكثروش، طريصات تاع الثومه، واحد لوريقات الحبق ولا جوج، وريقه سيدنا موسى، وريقه جوج اللي بغيتو نتوما على حسب اللي متوفر عندكم في المنزل. تقدروا ديروا في قرعه غير وريقه وحده. غادي نزيد الفلفله، هنايا غادي ندير واحد شويه الملحه، ملحه في الجهد ما تكثروش ملحات، باقي غديروا الخل. وهنا في القرعه الصغيره غادي ندير شويه كيف ما كتشوفوا معايا هنا شويه تاع السكر باش كيحيد ديك الحموضه ما تجيش حامضه بزاف. هذا هو الفائده ديال السكر. وغندير الخل الا كانت عندكم قرعه هنايا غندير لو ان تيغ ديال القرعه، ولي دو تيغ غادي نعمرهم بالماء، الماء غليان. بسم الله. انا كنستعمل الخل الابيض في هذه الوصفه. هنا كما كتشوفوا معايا الجهد ديال الخل هنايا فين درتو، هذا هو القياس ديال الخل اللي خاصكم ديروا في اي قرعه خدمتوا بها. غادي ندير الماء غليان اللي يكون عندي انا مطيباه، وغادي نخويه. حتى غادي نخلي واحد شويه الجهد اللي غادي ندير انا تقريبا معلقه ديال الزيت.
على هذا الشكل. خاصو يعمر عليه القرع على القرعه. بعد ما عمرت القرعه ديالي على هذا الشكل كنجيب الوطايه ديال القرعه وكنسد مزيان، كنحكمها مزيان، كنسدها وكنقلب القرعه على هذا الشكل. تنخلي القراعين مقلوبين 24 ساعه، كنغطيهم بواحد الزيف ولا فوطه كبيره ما يشوفوش الشمس، خاصهم يبقاو في الظل. كنغطيهم كيف قلت لكم 24 ساعه. عاد من بعد كنديرهم في بلاكار. تقريبا هذا كيكون موجود ما بين 5 حتى 5 ايام حتى 7 ايام، ما بين 5 ايام حتى 7 ايام. صافي غادي نستمر، غادي نوريكم الشكل الاخر اللي غادي ندير. هذه الفلفله، بالنسبه للفلفله بنفس الطريقه كنخدم الخضره كامله. هنايا دابا غادي نجيب هذه القرعه اللي كتكون على هذا الشكل، هذه القرعه لهذا لو براتيك حتى هي عقمتها. غادي ندير فيها الخضره اللي مخلطه. بسم الله. ندير شويه حبيبه البزار من التحت، واحد ورقه موسه، ورقه الحبق، غادي نبدا ندير الخضره ديالي. هنا عندي انا مخلطه، هنا عندي الخيزو، جزر، وعندي البروكولي والشوفلور. هنا درت معكم هذه القرعه باش نوريكم الطريقه ديالها كي غتسدوها. ضريصه تاع الثومه، ورقه الحبق، هيا حاولوا تدخلوا الخضره مزيان. هنا تقدروا تستعملوا اي خضره كتعجبكم نتوما. صافي غادي ندير الملحه عفوا. هنا غندير معلقه تاع السكر صغيره، هنا الملحه شويه بزيت كما كتعرفوا. القرعه شويه كبيره، وغادي ندير الانتيغ ديال الخل. هنا كما كتشوفوا معايا الانتيغ ديال الخل. هاد لي دو تيغ كنعمرهم بالماء غليان. صافي دابا غادي ندير الماء. حتى نفوت عليه الخضره يجي طالع على الخضره، وغندير شويه تاع الزيت من الفوق. هنا غادي نوريكم الطريقه كيف غادي نسدها. غادي نجيب البابي فيلم باش كنتسد ليا مزيان، وغادي نسد على القرعه، وبنفس الطريقه غادي نقلبها. صافي غادي نسد عليها، غادي نقلبها على هذا الشكل. خليها كذلك حتى هي 24 ساعه. وها الخضره ديالي هنا مخلطه واجده. هنايا الفلفله اللي درت معكم كما تشوفوا اللي سبق ليا ودرت معكم، خرجات لي 2 قريعات على هذا الشكل. صافي دابا غادي نستمر نكمل معكم الخضره الاخرى. هنايا عندي شوت بروكسل غادي نديرو هنا القريعه كذلك حتى هو غادي نخللو واحد شويه تاع البزار، ضيس تاع الثومه، واحد الورقه تاع الحبق، ورقه سيدنا موسى ولا 2 على حساب داكشي اللي بغيتو ديرو نتوما في القرعه. هذا واش كيطلقوا البنه.
نزيد حبيبات البزار، غير الجلد، ضريس تاع الثومه، ورقه الحبق، ورقه سيدنا موسى، كما كتشوفوا معايا هنا القرعه ديالي طمرات. واحد شويه الملحه دائما كيف قلت لكم في الجات. هنايا غندير السكر، غادي ندير الخل، انا كنستعمل هذا الخل الابيض حيت ما تيكونش حامض بزاف، ماشي بحال الاخر اللي كيكون شويه لونه احمر، وما كتجيش الخضره اسيد بزاف. صافي، وغنزيد الماء، كما كتشوفوا انا راه كنعمر حتى الفوق. واخا تقلبوها ويخرج لكم الماء من الجناب ما تخافوش منها، غادي تنشف، خاصها غير تسد مزيان. باش كتخلل، هذه هي الطريقه باش كتخلل مزيان وكترقد لينا القرعه ديالنا. كما كتشوفوا على هذا الشكل. صافي كنقلبها هنا باش القراعينيت كيتسدوا مزيان، ما كيبقاوش يتحلوا، ما تيدخلش ليهم البرد. هذه هي الطريقه باش ما كيدخلش ليهم البرد وما كتخسرش الخضره. غير كترقد هذه الخضره واحد الاسبوع، كتكون واجده ما بين 5 ايام حتى الاسبوع. اون فوا كتحلوا القرعه، الا بغيتو تاكلوا منها دخلوها للثلاجه. اي قرعه جبدتوها وحليتوها دخلوها للثلاجه، والقراعي الاخرين راه كيبقاو مسدودين باحكام حتى كتحتاجوهم. صافي، دابا غادي نكمل، غندير معكم الباربه واللفت والبصله. هنايا عندي اللفت غادي ندير فيه واحد 2 طريفات حتى 3 ديال الباربه باش كيبدل ليا اللون ديالو. غندير البزار، طريس تاع الثومه. غادي نوريكم غير اللفت كيف غادي ندير ليه. هنا في الوسط غندير واحد شويه تاع الباربه مقطعه باش تغير ليا اللون، وفي نفس الوقت ما كيبقاش يبان واش لفت. غندير الخل، نزيد واحد شويه الباربه، عفوا ندير الملحه بعدا، السكر، وغندير الخل، كما كتشوفوا معايا على حد هنا. غندير الماء، نفس الطريقه كنخدم بها الخضره كامله. اي خضره بغيتو ديروها كتعجبكم متوفره عندكم في المنزل ديروها. والزيت، كما كتشوفوا الباربه دغيا كتبدل اللون ديال اللفت. صافي، غادي نجيب نسدها، حاولوا تسدوها تحكموا فيها. صافي، وتقلبوا نفس الطريقه. دابا غادي ندوز ندير معكم البصله. كما كتعرفوا الصيف وبعض المرات كنشهاو هاد الخضره مخلله،
هذه هي الطريقه اللي من الصغر كانت كديرها لينا الام ديالنا صافي وحافظنا عليها. ندير الملحه، السكر ضروري من هذا السكر باش ما كتجيش ديك الحموضه كثيره. اي قرعه هنايا كنخدم هادشي كما كتشوفوا معايا، اي قرعه القياس تاع القرعه تكون كبيره صغيره هذا هو القياس ديال الخل اللي ديرو. صافي كنزيد الماء مزيان والزيت. نخليهم مقلوبين كيف قلت لكم. انا غنوريكم كيف غنديرهم. غنجمعهم في واحد الصينيه ولا في الطويوه تاع الفران ونقلبهم نخليهم مقلوبين على هذا الشكل ونغطيهم 24 ساعه. دابا غندوز ندير معكم الباربه. كما كتشوفوا معايا الخل هنا على هذا الشكل. الزيت تقريبا معلقه تاع الزيت من الفوق في اي قرعه. دابا غادي نكمل الخضره ديالي ومن بعد نوريكم كيف غادي نغطي القريعات ونخليهم على هذا الشكل ما كتشوفوا معايا هنا. هاد الماء غليان دغيا كيطيبهم هو والخل. دابا نستمر حتى نكمل القريعات ديالي اللي باقيين ليا هنا والخضره اللي باقيه عندي، ونتلاقاو من بعد باش نوريكم كيف غادي نغطي القريعات. هنايا كما كتشوفوا معايا من بعد ما ساليت الخضره ديالي كامله قلبتها على هذا الشكل في واحد الصوينيه. غادي نغطيهم مازال وغادي نخليها 24 ساعه. عاد من بعد غادي نحيدها ونديرها في واحد البلاكار اللي يكون بارد ما يكونش سخون. وكيف ما قلت لكم وقت ما احتاجت شي قريعه نهز منها ونعاود ندخلها للثلاجه. هادو بهذه الطريقه كتسد القرعه باحكام، ما كيدخلهاش البرد. هنايا كيف ما كتشوفوا الخضره مخلطه، هنا الباربه وشوت بروكسل. هنا كما كتشوفوا الفيتايه بدات كيتغير اللون ديالها. هنايا شاط ليا واحد شويه الخضره من كل حاجه خلطتها ودرت معها شويه الباربه. صافي دابا غادي نغطيهم، غطيهم شي زويف ولا شي فوطه ولا بطاطينيه 24 ساعه وحيدوهم. وهذا هو الفيديو ديالي اللي درت معكم اليوم. نتمنى يعجبكم ونتمنى تدعموني بلي جيم لي بارطاج، واللي باقي ما اشتركش في القناه ديالي نتمنى يشارك. شكرا على المتابعه، في وصفات اخرى ان شاء الله.